السلام الاخوات ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما كتشوفوا معايا بغيت نقدم لكم ان شاء الله هاد ال produit اللي هما نتاع فانسي. بالنسبة لهاد la gamme هذه اللي كتشوفوا فيها، يعني تصلاح ان السيدة تاخذها كاملة دير بها nettoyage الوجه ديالها. يعني هاد المجموعة هادو بربعه. المهم الاخوات ندوزو المنتوج الثاني ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هذا صراحة نهاية المعاناة ديال اي وحده عندها اسوداد في المناطق الحساسة تحت الابط والى اخره. صراحة مجرب والنتيجة 100%، والعرض فيه راه محدود، يعني غير متواجد بزاف لانه عليه صراحة طلب. فبالنسبه للاخوات علاش انا اكدت لكم على هذا المنتوج هذا، لانه مطلوب مطلوب مطلوب، و surtout ان النتيجة ديالو 100%. بالنسبة للاخوات اي منتوج شافتو وبغاتو كانت محتاجه غتخلي لي في التعليق وتخلي لي الاسم ديالو في التعليق، او لا تصور وتصيفط ليا. انا غنخلي لكم ان شاء الله numéro التليفون ديالي تاع الواتساب باش تقدروا تواصلوا معايا. المهم هذا بالنسبة للمنتوج الثاني، ان شاء الله ندوزو لمنتوج واحد اخر. المهم الاخوات ندوزو للمنتوج الثالث ان شاء الله باذن. كما كتشوفوا كاين معنا هذا ال gommage هذا اللي بالقهوة والشوكولا، وكما كتعرفوا ان القهوة غنية عن التعريف جميع الخدمات ديالها، سواء على الشعر، على الوجه، على الذات. المهم ما شاء الله كتكون النتيجة اللي هي رائعة. وبالنسبة لل tube ديالو هانتوما كتشوفوا قداش، يعني ممكن السيدة ياخذ لها يبقى عندها بزاف ديال الوقت. وبالنسبة للاثمنه اكيد غادي تلقاو الاثمنه، غنخليها لكم في الاخير ديال كل حاجة والثمن ديالها. ان شاء الله ندوزو المنتوج وحده. ندوزو ان شاء الله المنتوج الرابع ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا المنتوج هذا اللي هو ديال كيصلح للرجلين، بخاخ ماسك، هذا ماسك وكريم. هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم الاخوات هذا gommage، راني غلط، هذا gommage وهذا كريم. المهم هاد المجموعة هذه راه كتصلح للرجلين، وصراحة مجربه ورائعة رائعة. كنتمنى انكم يعني تقدموا على الطلب ديالها الا كنتم محتاجينها. وصراحة اي مراة كتحتاج هاد الاشياء هادو باش تهلا في رجيلاتها. العرض ديالهم حتى هما محدود لانه فيهم واحد الثمن يعني اللي هو في متناول الجميع. يلا ما نطولش عليكم ندوزو للمنتوج الخامس. المهم الاخوات ندوزو المنتوج الخامس ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هذا واقي من الشمس، صراحة رائع رائع ومجرب بالنسبة للاخوات اللي جربوه، وانا شخصيا كندير منه. يعني يلا بديتو وعطاني واحد سميتو عطاني واحد النتيجة للوجه ديالي صراحة رائعة. وكيف ما كتعرفوا دابا الصيف هذا وضروري كنحتاجوا l'écran ديال الشمس، والثمن ديالو حتى الثمن ديالو مناسب، وكيف ما كتشوفوا ال tube ديالو راه كبير. المهم ما علينا الاخوات، انا غندوز ندير معكم واحد التجربة قدامكم غتشوفوا كيفاش كيخ. نفتح نوري معكم باش تعرفوا حتى الحجم ديال السيروم قداش اللي هو هذا كيف ما كتشوفوا. المهم l'essentiel من هذا الفيديو هذا هو ان شاء الله بالنسبة للاخوات اللي كانوا كيسولوني وكيقولوا لي باغيين يتقداو شي حاجة اللي تكون مزيانه وهذا، فانا صراحة ننصحكم بشي حاجة اللي راني déjà جربتها. وكاين هذا ال produit هذا كيف ما كتشوفوا، هذا ال produit هذا المناطق، لازم نشوف اللي كيصلح المناطق الحساسة بالنسبة للاخوات اللي كيكون عندهم اسمرار تحت الابط والى اخره. نتوما كتعرفوا شنو كنقصد لكم بالضبط. وكيكونوا فيه المسكرات صراحة ثمن مناسب. هانتوما كتشوفوا هذه المسكره هذه. وكاينين ستيكات اللي هما مزيانين. المهم هذا فقط كفيديو اللي باش غير نناقش معكم ونوريكم هاد الشركة هذه اللي انا وليت كنتعامل معاها وليت كنبيع ونشري معاها. كاين هاد الماسك هذا كيف ما كتشوفوا، شوفوا غير ال tube قداش، هانتوما ها شوفوا قداش الثمن ديالو حتى هو مناسب. المهم بالنسبة للاخوات produit اللي شفتوه بغيتو تسولوني عليه خليوا لي في التعليقات او لا صيفطوا لي صوره عليه. وبالنسبة للاخوات اللي بغاو يتواصلوا معايا في الواتساب راه نخلي لكم النمرة ديالي، ومرحبا بالجميع ان شاء الله الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. المهم الاخوات غادي نجرب معكم هذا l'écrou هذا. صراحة انا عطاني واحد النضارة للبشره ديالي، كنديرو كنحس بوجهي، يعني ماشي ضروري انك ديري المكياج، يعني تقدري ديري غير l'écrou بوحدو. المهم الاخوات انا غنجرب قدامكم ان شاء الله باذني. بطبيعة الحال كنديروا l'écrou على واحد البشرة اللي كتكون مغسوله. ها نتوما دابا شوفوا الفرق، شوفوا الفرق ما بين هنا وما بين هنا، شوفوا كيفاش كيبان صراحة، وكيدخل الوجه وكيصلح لجميع البشرات، يعني البشرة الدهنية والبشره الجافه. صراحة رائع، شوفوا ما غاديش تندموا الا استعملتوه، ما غاديش تندموا 100%. يعني انا déjà استعملته عطاني واحد النتيجة رائعة صراحة، عجبني والله العظيم الا عجبني. لاول مرة كندير شي écrou وكيعجبني. المهم الاخوات اخر منتج اللي هو هذا غادي ان شاء الله غادي نصور معكم. بالنسبة لهذا السيروم هذا كيصلح المسامات اللي كتكون واسعة وكيحيد البقع الداكنة، صراحة رائع. بالنسبة للاخوات اللي جربوه دومونداو عليه وعاودوا. السمية ديالو هي هذه، حتى هويا في شركة ديال فانسي. المهم خلاصه الموضوع بالنسبة حتى للاخوات ان شاء الله اللي بغا يشتغلوا في الشركة ديال فانسي واللي حتى هما تيبيعوا ويشريو على راسهم، صراحة راه كاينين بزاف العروض اللي هي مغرية. يكفي انك تاخدي المنتوج بواحد الثمن وكيكون عندك واحد الثمن اللي هو يا راه جميل جميل جدا. المهم بالنسبة للاخوات اللي بيعرفوا دوزوا عندي الخاص ان شاء الله، اللي بغاو يتعاملوا يعني بغاو يبيعوا ويشريو على روسهم وينوضوا يتقعدوا ويشمروا على كتافهم وما يقولوش راه ما كايناش خدمة وبقاو غير جالسين. surtout العطلة دابا هذه الناس كيحتاجوا بزاف هاد الحويجات هادو في المناسبات، وجاي الصيف، يعني نوضي اختي نوض اخويا نوضوا تخدموا على روسكم. وخلاصة الموضوع تنقول لكم تهلاو في روسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. كنبغيكم بزاف، تهلاو في روسكم. السلام الاخوات ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما كتشوفوا معايا بغيت نقدم لكم ان شاء الله هاد البرودويات اللي هما نتاع فانسي. بالنسبة لهاد la gamme هذه اللي كتشوفوا فيها، يعني تصلاح ان السيدة تاخذها كاملة دير بها nettoyage للوجه ديالها. يعني هاد المجموعة هادو بربعه. المهم الاخوات ندوزو المنتوج الثاني ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا هذا صراحة نهاية المعاناة ديال اي وحده عندها اسوداد في المناطق الحساسة تحت الابط ولاخره. صراحة مجرب والنتيجة 100%، والعرض فيه راه محدود، يعني غير متواجد بزاف لانه عليه صراحة طلب. فبالنسبه للاخوات علاش انا اكدت لكم على هذا المنتوج هذا، لانه مطلوب مطلوب مطلوب، و surtout ان النتيجة ديالو 100%. بالنسبة للاخوات اي منتوج شافتو وبغاتو كانت محتاجه غتخلي لي في التعليق وتخلي لي الاسم ديالو في التعليق، او لا تصور وتصيفط لي، انا غنخلي لكم ان شاء الله numéro التليفون ديالي تاع الواتساب باش تقدروا تواصلوا معايا. المهم هذا بالنسبة للمنتوج الثاني، ان شاء الله ندوزو لمنتوج واحد اخر. المهم الاخوات ندوزو للمنتوج الثالث ان شاء الله باذن. كما كتشوفوا كاين معنا هذا ال gommage هذا اللي بالقهوة والشوكولا، وكما كتعرفوا ان القهوة غنية عن التعريف جميع الخدمات ديالها، سواء على الشعر، على الوجه، على الذات. المهم ما شاء الله كتكون النتيجة اللي هي رائعة. وبالنسبة لل tube ديالو هانتوما كتشوفوا قداش، يعني ممكن السيدة ياخذ لها يبقى عندها بزاف ديال الوقت. وبالنسبة للاثمنه اكيد غادي تلقاو الاثمنه، غنخليها لكم في الاخير ديال كل حاجة والثمن ديالها. ان شاء الله ندوزو المنتوج واحد اخر، ندوزو ان شاء الله المنتوج الرابع ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا المنتوج هذا اللي هو ديال كيصلح للرجلين، بخاخ ماسك، هذا ماسك وكريم. هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم الاخوات هذا gommage، راني غلط، هذا gommage وهذا كريم. المهم هاد المجموعة هذه راه كتصلح للرجلين، وصراحة مجربه ورائعة رائعة. كنتمنى انكم يعني تقدموا على الطلب ديالها الا كنتم محتاجينها. وصراحة اي مراة كتحتاج هاد الاشياء هادو باش تهلا في رجيلاتها. العرض ديالهم حتى هما محدود لانه فيهم واحد الثمن يعني اللي هو في متناول الجميع. يلا ما نطولش عليكم، ندوزو للمنتوج الخامس. المهم الاخوات ندوزو المنتوج الخامس ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هذا واقي من الشمس، صراحة رائع رائع ومجرب بالنسبة للاخوات اللي جربوه، وانا شخصيا كندير منه يعني يلاه بديتو وعطاني واحد سميتو عطاني واحد النتيجة للوجه ديالي صراحة رائعة. وكيف ما كتعرفوا دابا الصيف هذا وضروري كنحتاجوا l'écran ديال الشمس، ولو الثمن ديالو حتى الثمن ديالو مناسب، وكيف ما كتشوفوا ال tube ديالو راه كبير. المهم ما علينا الاخوات، انا غندوز ندير معكم واحد التجربة قدامكم غتشوفوا كيفاش كيخدم. المهم الاخوات غادي نجرب معكم هذا l'écran هذا. صراحة انا عطاني واحد النضارة للبشره ديالي، كنديرو كنحس بوجهي يعني ماشي ضروري انك ديري المكياج، يعني تقدري ديري غير l'écran بوحدو. المهم الاخوات انا غنجرب قدامكم ان شاء الله باذني. بطبيعة الحال كنديروا l'écran على واحد البشرة اللي كتكون مغسوله. ها نتوما دابا شوفوا الفرق، شوفوا الفرق ما بين هنا وما بين هنا، شوفوا كيفاش كيبان صراحة، وكيدخل الوجه وكيصلح لجميع البشرات، يعني البشرة الدهنية والبشره الجافه. صراحة رائع، شوفوا ما غاديش تندموا الا استعملتوه، ما غاديش تندموا 100%. يعني انا déjà استعملته عطاني واحد النتيجة رائعة صراحة، عجبني والله العظيم الا عجبني. لاول مرة كندير شي écran وكيعجبني. المهم الاخوات اخر منتج اللي هو هذا غادي ان شاء الله غادي نصور معكم. بالنسبة لهذا السيروم هذا كيصلح المسامات اللي كتكون واسعة وكيحيد البقع الداكنة، صراحة رائع. بالنسبة للاخوات اللي جربوه دومونداو عليه وعاودوا. السمية ديالو هي هذه، حتى هويا في شركة ديال فانسي. المهم خلاصه الموضوع بالنسبة حتى للاخوات ان شاء الله اللي بغا يشتغلوا في الشركة ديال فانسي واللي حتى هما تيبيعوا ويشريو على راسهم، صراحة راه كاينين بزاف العروض اللي هي مغرية. يكفي انك تاخدي المنتوج بواحد الثمن وكيكون عندك واحد الثمن اللي هو يا راه جميل جميل جدا. المهم بالنسبة للاخوات اللي بيعرفوا دوزوا عندي الخاص ان شاء الله، اللي بغاو يتعاملوا يعني بغاو يبيعوا ويشريو على روسهم وينوضوا يتقعدوا ويشمروا على كتافهم وما يقولوش راه ما كايناش خدمة وبقاو غير جالسين. surtout العطلة دابا هذه الناس كيحتاجوا بزاف هاد الحويجات هادو في المناسبات، وجاي الصيف، يعني نوضي اختي نوض اخويا نوضوا تخدموا على روسكم. وخلاصة الموضوع تنقول لكم تهلاو في روسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. كنبغيكم بزاف، تهلاو في روسكم.